السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. النهارده بقى نزلت صورت لكم اسعار قماش فساتين السواريه وفساتين الافراح بناء على طلبكم. طبعا انا صورت في المحل ده قبل كده اللي هو عبد الغفار مصطفى، وانتوا طلبتوا الاسعار الجديده، فنزلت بقى اعرف لكم الاسعار الجديده ده فين موجود فين. موجود قبل الغوريه على طول، يعني هتمشي شارع الموسكي الاول تخلصيه اللي هو موازي لشارع درب البرابره، وبعد كده هتلاقي عندك رجب العطار. امشي بقى الشارع بتاع رجب العطار ده، هتلاقي فيه بقى ايه ده اللي هو من الناحيه التانية، مش في ناحيه رجب العطار، لا الناحيه التانية هتلاقي المحل دوت قبل الغوريه على طول. وهسيب لكم الرقم عشان تتواصلوا مع المحل في صندوق الوصف. معاكم فضل هيقول لنا اسامي القماش والاسعار بتاعتها، اسعار المتر يعني. تمام. ايش ربع الصف؟ ديسكو؟ ده قماش ديسكو. ماشي. ده ب 180 جنيه. المتر ب 180 جنيه اهو، وفي الوان منه، جميع الوانه موجوده اهي. وده التل اللولي. اسمه ايه؟ تل لولي. التل اللولي اهو 110 وبرده جميع الالوان بتاعته اهي. تل فراشه. تل فراشه 120. في لونين منه اهو. جومير ب 80 والالوان بتاعته دي اللي جنبه ده منه اللون الاوفايت دوت واللون الرمادي. الاوفايت والرمادي ماشي. ده الستان الصالونه. ستان الايه؟ ستان صالونه المستورد. ستان صالونه المستورد بكام؟ ب 110 ودي جميع الوانه صح؟ نعم جميع الوانه اهي. دوت كافيار ليزر. ده كافيار ليزر اللي هو الدرجه الاولى يعتبر في الكافيار كلها. ماشي. 350 جنيه. 350 جنيه كافيار. هاند ميد 650 والالوان بتاعته ايه؟ والالوان بتاعته موجوده هنا اهي، دي الالوان بتاعته. تمام. ده كافيار. ده كافيار عامل 250 جنيه. اي حاجه من دول 250 جنيه اهي. دي كافيار. ده كافيار. ده الهاند ميد التقيل. ده فستان الزفاف. فستان الزفاف. المتر عامل 1000 جنيه. المتر عامل 1000 جنيه اهو. الشكل بتاعه ده شكل وده شكل. ده شكلين مختلفين. الابيض والابيض بس، يعني هو لون واحد منه. في بقى اللي هو الشغل التقليد بتاعه. ماشي. اللي هو الدرجه اللي تحت منه عامل 800 جنيه. 800 جنيه عشان ده التقليد، لكن ده ب 1000 جنيه اصلا. ده 1000 جنيه. ده الالوان. ده الوان في منه الوان تانية ولا هو؟ في منه اللون دوت. ماشي. الواناته اهي. دي الالوان بتاعته. دي رسمه تانية. دي رسمه تانية. اختلاف بقى اللي قدامك ده كله. ده بكام؟ 950 المتر منه. تمام ماشي. ودي الالوان بتاعته صح؟ دي الوان او تشكيلات واشكال برضو. وفي ده برضو هاند ميد دوت عامل 450 جنيه. 450 جنيه تقيل اهو. الخفيف بتاعه اللي هو حاجه زي كده. ودي الوانته طبعا عامل 350 جنيه. 350 عشان اخف من التاني. تمام. اوكي. في الستان التركي المستورد. الستان التركي المستورد ده بكام؟ 80 جنيه. اي حاجه من دول 80 جنيه. ودي الوان 80 جنيه اهي. الالوان بتاعته كلها موجوده. ده ب 80 جنيه ستان مستورد. دي فتافيت السكر المستورده التقيله. فتافيت السكر المستورده دي. ده الزيتي وفي الوان تانية منه. الواناته كلها هي دي الواناته. والالوان التانية بتاعته اهي. دي بكام بقى؟ 150. ده الستان المارلين المستورد. ده الستان المستورد. ده عامل كام؟ دوت عامل 150. هو بالختم بتاعه طبعا. ده عامل مستورد عامة معروف بالختم بتاعه. ده ب 150. بصوا. تمام. والالوان اللي جنبه دي كلها تبعه. دي كلها الواناته. دي الالوان بتاعته اهي كلها. ده المستورد. ده الستان الحرير. ده العادي بقى. الالماني الحرير. ارماني ولا الماني؟ ارماني. عامل 90. عامل ده 90. ده المستورد. بصوا الالوان بتاعته برده كلها الموجوده. وده ايه؟ برده تبعه صح؟ بس اختلاف ان الرسمه. اختلاف الرسمه. اختلاف
السعر بتاعه. اهو ده عامل 110. ده عامل 110. الباقي كله ساده لكن ده عامل 110. تمام. بصوا فيه ده برضو ب 110 صح؟ الاثنين دول اهو عشان ده مش مع ساده، بعضيهم. لكن التاني ب 90 عشان ساده. وده ايه بقى اللي هو برضو نفسه ولا؟ ده هو ده برضو ب 110. خلاص اهو كده بقى نبقى وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنسوناش بقى باللايك والسبسكرايب او الاشتراك.